السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. غادي نكملوا على سيركوي بنوماتيك. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا لي تيت دين سيكونس ا بليزيور أكسيون. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات، وكنصح التقنيين والناس المهتمين بنوماتيك باش يتفرجوا في هذا الفيديو، حيت مهم بزاف حيت كنحاول نتخذ واحد كي تشارج لايش واحد شيما دو كوموند في البنوماتيك. على بركة الله غادي نبدا بواحد لانتروداكسيون. دونك لور دو لا كونسيبسيون دين سيكونس، فاش تنقول لا كونسيبسيون دين سيكونس هو لا كونسيبسيون ديال واحد الشيما في البنوماتيك. دونك لا بروميير ابروش كونسيست ا ديكرير لو سيستيم دو مانيير تكستويل. كيكون عندي كي تشارج تكستويل. Donc pour la plupart des systèmes commandés en fonction de déplacement, il est préférable d'associer une identification par lettre à chaque vérin et de traduire le cycle de fonctionnement par exemple une séquence كنعطيوها A plus B plus A moins B moins. نزيدو نوضحو شويه. دونك كيكون عندي واحد كيتشارج سو فورم ديال تكست، وكنحاول ان نترادويه لواحد ان سيكونس. هذيك ان سيكونس كيعطيني باغ دي لتر. باغ اكزومبل مثلا غادي نعطي انا واحد كيتشارج في مثلا تنقول بروميير اكسيون كنقول لو فيرا ا بلس. دونك لو فيرا فا سورتي ديال ا، ابري غادي يخرج ليا لو فيرا بي، دونك هو بي بلس، و ابري غادي يدخل ليا لا غونطري ديال ا موان، دونك هو ديال ا، اي ابري غادي يدير ليا لا غونطري ديال بي اللي هو بي موان. دونك كنحاول نتخذ هذاك لو فورم ديال التكست ديال واحد كيتشارج لواحد ان سيكونس. هذيك ان سيكونس كنبقى نتعامل غير بدي لاتر. دونك الا قلت ا بلس راه هو لا سورتي ديال لا فيران، والا قلت ا موان كنقول لا غونطري ديال الفيران. دونك هذا هو لا سيكونس. دونك كنبقى نتعامل غير بلي لاتر ا بلس ا موان بي بلس بي موان سي بلس سي موان، وكنبقى انا كنخدم على هاد لي لتر هادو. دونك هذا هو بوغ لا كونسيبسيون ديال ان سيكونس. هكذا كنتعاملوا يعني من التكست كنحاول نخرج بواحد لا فورم ديال ان سيكونس. تري بيان. دونك فهمنا شنو هو ان سيكونس. هو واحد لونغاج ديال باش كيتخادوي ليا واحد الكاي تشارج سو فورم ديال تكست. دونك ان سيكونس كما كنشوفوا ان سيكونس انا غادي ندير واحد ليكزومبل ديال ا بلس بي بلس ا موان بي موان. دونك ا بلس بريميرمون غادي يخرج ليا لو فيرا ا اللي هو ا بلس، ابري غادي يخرج ليا البي بلس، اي ابري غادي يدير ليا لا غونطري ديال ا موان، اي ابري غادي يدير ليا البي موان، دونك لا غونطري ديال الفيرا بي. غادي نحاول ندوز الكرونوغرام. دونك هاد لي ديمارش هادو او بيان هاد لي زيتاب نحاولوا نفهموهم ونخدموا عليهم، حيت كي تشارج باش دوزو من تكست لسيكونس كرونوغرام لواحد لي زيتاب غنحاولوا باش نوصلوا في التالي كاع لواحد الشيما. دونك الشيما بيان ديطايي كتخرج لنا جوست، وما كما كنقولوا كتعطينا ليكزاكت ديال لي كومبوزو اللي غادي نحتاجو، لا كوموند اكسيتيرا. دونك بدينا بتكست ابري ان سيكونس. دونك هو هذا ا بلس بي بلس ا موان بي موان. غادي نخدم على هذا ليكزومبل هذا. دونك لي بليزيور اكزومبل سا ديبون لو تكست اللي عندي انا، غنعطي هاد لا فورم هذا بلي سامبل. تري بيان. دونك من بعد غادي ندوز للكرونوغرام. الكرونوغرام شنو كندير؟ مثلا هذا الا اللي هو عطيتو الفيرا ا الان، والبي غادي نعطي له الفيرا 2. دونك لي زاكسيونور عطيناهم اما كتعطي ا بلس ولا كنخدموا بلي شيفر كما شفنا في لي فيديو بريسيدامون بان ايدونتيفيكاسيون بار دي لتر او بيان بار دي شيفر. دونك الان هو الا والدو هو البي. دونك عندي الكرونوغرام انا نتاعي نقدروا نخدموا بالنسبه لي كونتاكتور، بالنسبه لجميع لي زاكسيونور. دونك فاش كنقول انا ليطا زيرو، دونك هو لوف ديال لاغي ديال هذيك لاكسيونور. وفاش كنعطيه ليطا 1 كنعطيه بانه راه اون مارش. كذلك لو فيران 2. دونك الكرونوغرام دونك زيرو، دونك سا فو دير بانه راه في لاري، الان راه اون مارش. دونك انا غادي نبدا. دونك لا سيكونس الاولى البروميير با اللي عندي فيها ا بلس. دونك شنو غادي يدير ليا؟ دونك غادي يخرج ليا الفيران 1. دونك عطيتو غادي يمشي ليا هاد لا سيكونس هو هذا الاول البروميير با. دونك غادي يطلع ليا من الزيرو جيسكا 1. تري بيان. دونك انا عطيتو لا بلس. دونك ها هو الان طلع ليا من الان. علاش درناه انكليني؟
ما درناش باغ اكزومبل بحال في لي موتور كنديروا الكا ام ا كيطلع لنا فيرتيكال. دونك هذا سا ديبون لا فيتاس دو سورتي ديال الفيران، دونك ما كيخرج ليا ايميدياتمون. دونك كيكون عندي واحد الروطار نقدر ندير انا مثلا لا سورتي ديال الفيران الي ريغلابل، دونك هذا داكشي اش عطيتو كيدوز ليا واحد لو طون عاد كيطلع ليا الان. تري بيان، دونك هذا الفيران 1، دونك طلع ليا الان وغادي يبقى. دونك ابري لا سيكونس 2، دونك هذا لا سيكونس 1 لا سيكونس 2. لا سيكونس 2 عندي فيها البي بلس ما بين 2 و 3، دونك عندي البي بلس. دونك هذا غادي يغاردي ليا هاد الان ديالو، غادي يبقى خدام الا بلس ديما توجور الي سورتي. غادي نشوف من ابارتيغ من هاد الفيران فاش غادي يوصل ليا وغادي يقيس ليا باغ اكزومبل فان دو كورس اللي نتاعنا الا بلس غادي في الفان دو كورس بانه خرج توتالمون، غادي تاكسيونا البي بلس. دونك هو هذا، دونك لا فان ديال بانها تاكسيونا الفان دو كورس ديال لا سورتي ديال فيران 1 غادي تاكسيونا الفيران 2 اللي هو بي بلس. دونك كذلك غادي يطلع ليا حتى هو انكليني حتى غادي يوصل ليا الان. دونك لا سورتي ديال الفيران بي بلس جيسكا الان. دونك في هذه الحاله هذه خرج ليا البي بلس. دونك الان ما بين الان و 2 عندي الا بلس، ما بين 2 و 3 عندي البي بلس. دونك ما بين 3 و 4 خصني يكون عندي الا موان. دونك الا موان سا فو دير خاصني ندير لا رونطري ديال الفيران الا اللي هو الان. دونك غادي يرجع ليا الفيران الا موان غادي يدخل ليا بنفس لا فيتاس تقريبا. انا كنديرهم انكليني بالنسبه للبنوماتيك ما كنعرفش لا فيتاس باش تدخل ليا وما عرفتش الوقت اللي غادي يدوز ليا. سا ديبون ليوتيليزاسيون، ماشي بحال الكرونوغرام بالنسبه لي كونتاكتور كيهبط ليا ايميدياتمون. دونك عندي ما بين 3 و 4 عندي الا موان. دونك لا رونطري ديال الفيران 1 او بيان الا جيسكا 0. دونك كدير ليا حتى كيتقاس ليا الفان دو كورس اللي غادي يعرف بان الا او بيان الفيران 1 بانه راه دخل توتالمون، وغادي يدير ليا لاكسيون سويفونت اللي هو لا سيكونس سويفون عندي فيها البي موان. دونك ما بين 1 و 5 دونك غادي يكون ليا عاوتاني لا رونطري ديال بي موان، غادي يرجع ليا لا رونطري ديالاش ديال 2. دونك غادي يهبط ليا جيسكا 0. دونك في هذه الحاله هذه دونك ترادويت واحد تكست سيكونس وغادي نخرج الكرونوغرام ديالي. دونك يقد يكون باغ اكزومبل كيتعطى دي زيكزيرسيس بالكرونوغرام. دونك انا خصني نفهم شنو هو الكرونوغرام خصني نفهم ونعطي كل سيكونس شنو وقع ليا فيه. دونك كل سيكونس شنو هو الكرونوغرام ديالو. تري بيان، دونك هذا كما كنقولوا تكست سيكونس كرونوغرام. ندوزو نشوفو دوزيام ليتاب سويفون. عندي دياغرام فونكسيونيل. تري بيان، دونك ابارتي من هذاك الكرونوغرام غادي نحاول نخرج دياغرام فونكسيونيل. هاد الدياغرام فونكسيونيل كيبين ليا كما كنقولوا كنفهم البرانسيب دو فونكسيونمون ديال هاد الشيما هادي. دونك انا غادي نحاول نيكسبليكي هاد الشيما هادي ابري غادي نعاود نديسينيها باش الواحد يعرف كيفاش يديسيني هاد الشيما هادي ابارتيغ من لي زاكسيونور ومن لي فان دو كورس ديالو. تري بيان، دونك غادي نبداو. دونك انا عندي البي هو لا بريسيون. كما كنشوفوا بان عندي اي اكسيونور عندي الفان دو كورس نتاعو، عندي الا والبي، دونك جوج ديال لي فيران. دونك الا عندي الا 1 دونك سا فو دير بان لا سورتي كيغاردي ليا كي كونترولي لا سورتي ديال فيران 1، وعندي الا 0 لا رونطري ديال الا. عندي البي عنده توا بي 1 اي بي 0. تري بيان، هادو سو سون دي كابتور او بيان فان دو كورس. دونك نقدروا نعتبرهم بانهم دي كونتاكت اوفر. دونك ضروري خاصني واحد الجهه خاصني اليمونطيه. فاش كيجي لاكسيون كيدوز ليا هذاك لير كومبريمي. دونك هذاك الشيء علاش كناليمونطيهم البريسيون، كناليمونطيهم باش بلي بريسيون. دونك لي بريسيون كياليمونطيو غير لي فان دو كورس، كياليمونطيو غير لي فان دو كورس كما كنشوفوا. دونك هذا لا لين ديال لا بريسيون بحال لي اليمونطيت لي كونتاكت، ولكن حتى كيتسناو لاكسيون عاد كيدوزوا ليا كيفيرميو ليا الكونتاكت ديالهم كيعطوني لا كوموند. تري بيان، دونك انا عندي لا كوموند الاولى. دونك بركس على المارش بوطون بوسوار مارش عطاني لاكسيون ا بلس. تري بيان، هاد ا بلس فاش دار لي لا سورتي غادي توشي
او بيان فان دو كورس غادي تاكسيونا ديالو بان راه توتالمون خرج ليا. دونك هلا الي ديجا اليمونتي، دونك فاش غادي تاكسيونا غادي يدوزني ليتاب سويفون اللي هي بي بلس. بي بلس غادي يدير ليا لا سورتي ديال الفيران بي جيسكا الفان دو كورس عندنا البي 1. فاش تاكسيونا بي 1 الى ديجا اليمونتي، دونك فاش غادي تاكسيونا غادي يدوز ليا لاكسيون من ا موان. تري بيان، ا موان دونك هو لا رونتري ديال الفيران ا، دونك غادي يرجع ليا الفيران ا جيسكا الفان دو كورس ا 0. دونك ا 0 الي ديجا اليمونتي كيتسنى غير لاكسيون. فاش غادي تاكسيونا غادي يعطيني لاكسيون من البي موان اللي هو لا رونتري ديال الفيران بي. الفيران بي غادي يرجع ليا دير ليا لا رونتري جيسكا الفان دو كورس بي 0. البي 0 الي ديجا اليمونتي، دونك شنو غادي تسنى ليا؟ غادي تسنى ليا البوطون مارش باش نعاود لو سيكل نتاعي. دونك الي ديجا اليمونتي وراه ماكسيوني كيتسنى البوطون بوسوار مارش. دونك هذا الشيما كما كنقولوا دياغرام فونكسيونيل، ولكن خاصني نتعلم كيفاش نرسمها. دونك غادي ندوزو نشوفوا الرسم ديالها ا 0. دونك انا غادي نخدم على واحد لا سيكونس اللي هو ا بلس بي بلس ا موان بي موان. تري بيان، دونك نحاول نرسم دياغرام فونكسيونيل اللي كيبين ليا ولا اللي كيشرح ليا البرانسيپ دو فونكسيونمون نتاعي. اول حاجه غادي نرسم، خاصني نرسم لا بريسيون، دونك لا لين ديال لا بريسيون. تري بيان، دونك هاد لا لين هادي كتعني ليا بانها لاليمونطاسيون البريسيون، دونك بي. تري بيان، دونك انا اول حاجه عندي اي سيستيم ضروري يكون عنده بوطون مارش ولا بيان دي بارسيكل ديالو. دونك خاصني ضروري نرسم واحد بوطون بوسوار مارش و بيان دي بارسيكل نتاعي. دونك ها هو المارش. هاد المارش هذا اللي ديجا تا هو كيكون اليمونطي، حنا نشوفو من بعد غادي نكملو. دونك غادي يعطيني دي بارسيكل من غادي يعطيني لاليمونطاسيون من لاكسيون الفيران الأ بلس. دونك غادي يعطيني لاكسيون من الأ بلس. لي فيران لي زاكسيون ديال لي فيران غادي نرسمو بلي سيركل كبيرة. اوكي، وعندي لي فان دو كورس غادي نرسمهم بلي سيركل صغيرة. دونك شنو عطاني؟ البوطون بوسوار مارش او بيان دي بارسيكل، عطاني لاكسيون من الأ بلس. دونك هو هذا الأ بلس، ها هو الأ بلس. دونك الفيران غادي يدير ليا لا سورتي ديال الأ بلس. الأ بلس عنده نكونترولي بجوج ديال لي فان دو كورس. دونك الفان دو كورس اللي غادي تقاس ليا هو الأ 1. دونك غادي نرسمو بواحد السيركل صغيرة بأن الأ بلس فاش خرج ليا قاس ليا واحد الفان دو كورس اللي هو الأ 1، هو اللي كونترولا ليا لا سورتي ديال الفيران ا. هاد الأ 1 غادي نعتبرو أنا بحال واحد الكونتاكت عنده في واحد الجهة واصلة له لاليمونطاسيون. شنو كيتسنى؟ كيتسنى غير تاكسيونا باش يعطيني لير كومبريمي لمن غادي يعطيني لير كومبريمي لاكسيون سويفون. شنو هي لاكسيون سويفون اللي عندنا حنايا؟ عندنا هي البي بلس. دونك غادي نرسم، قلنا لي زاكسيون غادي نرسمهم بلي سيركل كبارين ولي فان دو كورس بالصغيره. دونك عندي البي بلس. تري بيان، هاد البي بلس دونك الريح اللي لاكسيون اللي عطاتني بي بلس هي الأ 1. دونك لير كومبريمي تعطالو اترافير هاد الفان دو كورس هذا البي بلس. دونك اللي كونترولي سوا بجوج ديال لي فان دو كورس. دونك غادي يخرج ليا، غادي يتقاس ليا الفان دو كورس ديالو اللي كونترولي ديال لا سورتي ديالو هو البي 1 سميناه. حتى هو اللي ديجا اليمونطي، نعتبروه بحال واحد الكونتاكت. فاش اكسيونا غادي يدوز ليا لاكسيون سويفون. دونك لير كومبريمي سويفون لمن الأ موان. دونك لا غونطري ديال الفيران ا، حتى هو سيركل كبيرة. دونك عندي الأ موان دونك غادي يتقاس ليا، غادي يرجع جيسكا الفان دو كورس الأ 0. دونك هو هذا الأ 0 هو اللي كيكونتروليا. هاد الأ 0 اللي ديجا اليمونطي،
تا هو ديجا اليمونتي. غادي يدوز ليا لاكسيون سويفون اللي هي البي موان لا ديرنيير اكسيون. دونك بسيركل كبيره حتى هي، ها هي السيركل كبيره قلنا لي زاكسيون اللي عندنا فيها البي موان. البي موان فاش غادي يرجع ليا شنو غادي يقيس ليا؟ الفان دو كورس ا زيرو. دونك البي عندي فيه البي زيرو باردون، تري بيان. دونك غادي نديرلو الي ديجا اليمونتي تا هو، وهو اللي غادي يعطيني لير كومبريمي لمن البوطون بوسوار مارش. تري بيان. دونك جو ريبيت، عندي لا سيكونس ا بلس بي بلس ا موان بي موان. دونك كان اليمونتي لي فان دو كورس باش بلا بريسيون. دونك البوطون بوسوار، دونك البي زيرو الي ديجا اكسيوني، دونك لير كومبريمي غادي يدوز ليا وغادي تسنى ليا في البوطون بوسوار مارش. انا فاش غادي نابوي على البوطون بوسوار مارش كيدوز ليا الريح لمن الا بلس. الا بلس كيخرج ليا لي فيران ا بلس. تري بيان. الا بلس كيمشي حتى كيخرج ليا لا سورسي ديالو جيسكا الفان دو كورس عندي الا 1. دونك الا 1 اللي ديجا اليمونتي، دونك غادي يعطيني لاكسيون لمن البي بلس. البي بلس غادي يدير لي لا سورسي ديال فيران بي جيسكا الفان دو كورس البي 1. البي 1 اللي ديجا اليمونتي غادي يعطيني لاكسيون لمن الا موان لاكسيون سويفونت. الا موان غادي يرجع ليا لا غونطري ديال الفيران ا جيسكا الفان دو كورس ا زيرو اللي ديجا اليمونتي، هو اللي غادي يعطيني لير كومبريمي لاكسيون سويفون اللي هي البي موان. البي موان غادي يدير ليا لا غونطري ديال فيران بي جيسكا الفان دو كورس ديالو اللي هو ديجا اليمونتي، وغادي يدير ليا لا غونطري ديال الفيران جيسكا البي زيرو. البي زيرو غادي اليمونتي ليا البوطون بوسوار مارش، ولو سيكل غادي يبقى يتريبيتا ليا. دونك هذا دياغرام فونكسيونيل ديالي رسمته اترافير من هاد لا سيكونس هذا. دونك غادي ندوزو دابا ليطاب سويفونت باش دابا دزنا تكست، دزنا سيكونس، درنا دياغرام فونكسيونيل. دابا غادي ندوزو ميز اون ايكواسيون. دونك هذا الدياغرام فونكسيونيل غادي نخرجو منه لي زيكواسيون ديالنا. دونك على بركه الله غادي نبداو بالا بليس وحنا غاديين. دونك الا بليس ديما غادي نرجع بالعكس، دونك بلانفيرس. دونك شكون اللي اليمونطا ليا الا بليس باش خرجت ليا الا بليس. دونك عندي بوطون بوسوار مارش كيكون معاه اون سيري البي زيرو. دونك الا بليس غادي نديرها كتساوي ليا هي البي زيرو فوا البوطون بوسوار مارش. تري بيان. دونك الا زيرو هو المارش فوا البي زيرو. دونك عندي اون سيري كيكون بجيب بيهم اون سيري، داكشي علاش درت الملتيبليكاسيون. ابخي عندي لاكسيون بي بلس. بي بلس شكون اللي عطا ليا؟ عطا ليا هذا الا 1. دونك عندي ديجا غير الا 1. كنبقى نخدم هاد لي زاكسيون هادو كنخدمهم غير بلي فان دو كورس او بيان بلي كابتور او بيان بلي بوطون بوسوار. دونك لي زيليمون دو ديتيكسيون او بيان دو كوموند. تري بيان. دونك عندي الا بلس فاش كنرجع كنلقى المارش اون سيري مع البي زيرو. دونك لاليمونطاسيون د لير تعطات ليا من البي زيرو والمارش. دونك هو اللي عطاني لا سورتي ديال الفيران ا بلس. ابخي البي بلس شكون اللي عطاه لاليمونطاسيون؟ ها لاليمونطاسيون عطاها له الا 1. دونك غير فان دو كورس الا 1. دونك عنده الي ديجا اليمونطي شنو كيتسنى غير لاكسيون باش دوز ديال الكونتاكت. دونك شكون اللي دوز ديال الكونتاكت ديال لير؟ هو الا 1. دونك غادي نمشي عاوتاني لا موان كنلقى شكون اللي دوز له لاكسيون هو البي 1. تري بيان. اي ابخي غادي نمشيو البي موان. البي موان شكون اللي عطاني لاكسيون تاعو؟ كان عطاني الا زيرو. دونك هذا كيتسمى الميزون ايكواسيون خرجنا اترافير هاد الدياغرام فونكسيونيل. جو ريبيت. الا بليس شكون اللي اليمونطاه البوطون بوسوار مارش والبي زيرو. دونك لا بريسيون جات له من البي زيرو البوطون بوسوار مارش. نمشيو للبي بليس. البي بليس عطاه البي 1. دونك اترافير البريسيون باردون عندي لا بريسيون مشات ليا لا 1 هو اللي عطاني البي بلس. كنمشيو للاموال. الاموال عندي لا بريسيون عطا لي البي 1 وهو اللي عطاني الاموال.
البي موان شكون اللي عطاه لاكسيون، عطاه لير كومبريمي، عطاني عندي لا بريسيون، عطاني لا زيرو، وعاوتاني غادي نرجع اون انفيرس. تري بيان. دونك هذا الميز اون ايكواسيون، الميز اون ايكواسيون ديال هاد الدياغرام فونكسيونيل. تري بيان. ندوزو ليتاب سويفونت. دونك دابا وصلنا ليتاب فينال اللي هي الشيما. دونك دزنا واحد لي زيتاب، شفنا من التكست، من كيتشارج حولنا للتكست، درنا لا سيكونس نتاعنا، درنا دياغرام فونكسيونيل، درنا ميزون ايكواسيون، دابا وصلنا للشيما. دونك من هذيك الميزون ايكواسيون غادي نحاولوا نرسموا الشيما ديالنا على بركه الله. غادي نحاولوا نكتبوا بعدا شي لي زانديكاسيون تاعنا. دونك عندنا هذا الا وهذا البي، دونك الفيران ا والفيران بي. عندنا الا بلس، دونك عندنا الا بلس، هذا البيلوت اللي غادي يكوموندي ليا الا بلس، هذا البيلوت اللي غادي يدير ليا الا موان، هذا البي بلس، وهذا البي موان. تري بيان. دونك انا شنو عندي؟ عندي الا بلس بي بلس ا موان بي موان. دونك هذا هو لا سيكونس نتاعي. غادي ندوز الا بلس. فاش الا مشيت للميزون ايكواسيون كنلقاه هو البوطون بوسوار مارش فاش في البي زيرو. دونك عندي واحد الفان د كورس. دونك غادي نخدم لي فان د كورس كاملين بلي بوطون بوسوار، غادي نخدمهم بديستريبيتور 3 دومي نورمال فيرمي رابيل باروسول، ولا كوموند نتاعو اما غالي كنسميو الغالي بالنسبه لي فان د كورس، ولا ببوطون بوسوار. دونك انا عندي البي زيرو اللي ديجا اكسيوني، دونك هذا راه داخل ليا. دونك او ديبار كنلقاه بان داخل ليا مقيوس ليا البي زيرو. دونك البي زيرو راه مقيوس ليا مدوز ليا، هو ماكسيوني. ماكسيوني شنو كيتسنى؟ البوطون بوسوار مارش. دونك هذا هو الام اللي كتبت انا. دونك شنو كيساوي ليا الا بلس؟ كيساوي ليا الام فوا البي زيرو. دونك كنقولوا اون سيري. دونك هذا ماكسيوني ديجا. دونك شنو كيتسنى؟ البوطون بوسوار مارش. مارش فاش كليكيت عليه باردون غادي يدوز ليا لير كومبريمي فير هاد البيلوت هذا. دونك الا بلس، الا بلس غادي يدير ليا لا سورتي ديال فيران ا جيسكا الفان د كورس ا 1. دونك شنو عندي ليطاب سويفون؟ ليطاب سويفون عندي فيها دونك انا حققت عندي الا بلس، ها هي الا بلس. دونك كنت نحاول نكتب نتاعي الا بلس. عندي موراها البي بلس، البي بلس. دونك عندي الا 1، الا 1 هو اللي غادي يدير ليا لاكسيون سويفونت. دونك كما كنشوفوا عندي الا 1 تقاس ليا، كيتسنى فاش تقاس ديال الا 1 هذا غادي يتاكسيونا وغادي يولي لا كاز دو طرافاي، وغادي يدوز ليا لير كومبريمي من لهاد البيلوت البي بلس. دونك غادي يدير ليا لا سورتي ديال من ديال فيران بي جيسكا البي 1، وغادي يحقق ليا ليطاب دوزيام ايطاب اللي هي بي بلس. فاش تقاس ديال بي 1 انا عندي الا موان. دونك عندي الا موان. تري بيان. دونك الا موان شكون يعطيها ليا؟ هو البي 1، هو اخر فان كورس تقاس ليا. دونك البي 1 فاش يتقاس ليا اللي هو هذا غادي يعطيني لير كومبريمي من لهاد الا موان. الا موان غادي يدير ليا لاكسيون وغادي يدخل ليا الا جيسكا الا زيرو. الا زيرو فاش غادي تقاس ليا شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني لاكسيون لهاد البي موان، وغادي يدخل ليا الفان كورس جيسكا البي زيرو، وغادي يعطيني لاكسيون البي موان، وغادي يتقاس ليا البي زيرو هو هذا. غادي تسنى ان اوتر فوا باش نعاودو لو سيكل نتاعنا خصني نبرك على البوطون بوسوار مارش. دونك اترافير من هذاك الشيما اللي من هذاك التكست اللي هضرنا عليه في الاول حتى وصلنا لهاد الشيما هذه. دونك في التالي كما كنشوفوا ولات تري فاسيل باش نرسموها، ولكن ليتيد نتاعها كيمشي بهاد لي زيتاب هادو حتى كنوصلوا لهاد لي ميزون ايكواسيون، وهما اللي كيعطيونا هاد الشيما هادي. كنتمنى نكون توفقت في الشرح ديال هاد الشيما هادي، وغادي ندوزو ان شاء الله باذن الله لا سيميلاسيون في الويت سيم ان شاء الله باذن الله. دونك على بركه الله ندوزو للرسم نتاع الشيما ديالنا اللي فيها لا سيكونس ا بلس بي بلس ا موان بي موان. اول حاجه غادي نبداو بلا سورس. تري بيان. دونك هذا هو لا سورس. غادي ندوزو لي زاكسيونور نتاعنا. عندنا جوج ديال لي فيران دوبلي في، هذا ا وهذا بي. تري بيان. دونك عندي لي بري اكسيونور غادي نعطي 4 دومي.
تري بيان. عندي لي بوطون بوسوار مع لي فان دو كورس. غادي نحاول نخدم بهاد 3 دومي. دونك عندي جوج هنايا، عندي واحد هنا، عندي واحد في هنا، عندي واحد هنا. تري بيان. دونك غادي ندير الرسم تاعي، هذا لهنا وهذا لهنا. دونك عندي الأ خاصني ليه لي شابمون. عندي واحد لابار غادي نرسم هذا، دونك غادي يكون اليمونتي ديريكتومون. تري بيان. لا لين ديال عندي هاد لي فان دو كورس غادي ناليمونتيه. عندي كذلك هذا. تري بيان. دونك غادي ندوز نرسم كل حاجه بوحدها. اول حاجه نبداو بلي بري اكسيونور. بري اكسيونور على لي كوموندي بنوماتيك. تري بيان. عندي لوطر تاو بحالو بنوماتيك. تري بيان. عندي لي شابمون ديالو مزيان. بقى ليا هاد عندي هذا فان دو كورس اللي هو ميكانيك. غادي يكون عندي غالي اوكي، وكيكونوا اون سيري. نديرلو لي شابمون تاعو. دونك هو اللي غادي يعطيني البيلوت ا بلس. دونك ا بلس هذا اللي غادي نديرو بوطون بوسوار مارش والرابيل بار روسور. دونك كنعطي واحد سينيال دو كوموند. عندي هذا حتى هو غالي ميكانيك سبرينغ. حتى هذا سبرينغ رابيل بار روسور. عندي لي شابمون ديالو هو اللي غادي يعطيني البيلوت من الأ موان. تري بيان. دونك الاليمونتي هاد الديستريبيتور. تري بيان. دونك هذا هو اللي غادي يعطيني البي بليس، وهذا هو اللي يعطيني البي موان. دونك هذا غالي دونك ميكانيك سبرينغ رابيل بار روسور. هذا كذلك ميكانيك غالي سبرينغ بار روسور، وعنده لي شابمون تاعو كذلك. هذا لي شابمون منساوهش، وهذا هنا وهذا هنايا. دونك لاليمونطاسيون في لو كوتي بيستون يعني داخل او غونطري. دونك في هذه الحاله هذه كملت. بقى ليا لي فان دو كورس. دونك خاصني نعيط لا ريغل. لا ريغل هي اللي كتعطيني، نحط كل واحد بوحدو. دونك غادي ندير لا كونفيغوراسيون تاعهم. عندي الا زيرو في الزيرو دونك في الاكستريميتي، وعندي الا ان فان دو كورس ا ان عندي في 100 مليمتر في الاكستريميتي. عندي لوتر كوتي عندي بي زيرو، عندي في الزيرو، وعندي البي ان اللي كي كونتروليا لا سورتي ديال ديال الفيران بي. اوكي. دونك عندي الا زيرو. الا زيرو نبداو. عندي الا بلس اللي هو هذا كي عندي فيه الميزون ايكواسيون تاعو. عندي البوطون بوسوار مارش اون سيري مع الغالي البي زيرو. دونك غادي يعطيه البي زيرو. دونك هو عطاني ديجا اليمونتي. دونك هو ماكسيوني. دونك علاش؟ حيت الفيران راه داخل ليا البي زيرو. ابري كيعطيني البي بلس. البي بلس شنو كيعطيها؟ الفان دو كورس ا ان فاش كيخرج لي كيقيس الا ان. دونك هذا هو الا ان. نعطيه الا ان هو اللي غادي تري بيان. ابري غادي يخرج ليا البي ان. البي ان هو اللي غادي يعطيني لا غونطري ديال الا موان. هو هذا. عندي نسميوه البي ان. تري بيان. وفاش غادي يرجع ليا الا زيرو غادي يعطيني هو
اللي غادي يعطيني لا غونطري ديال من ديال الفيران بي 0. دونك حتى هو اللي ديجا مقيوس، حيت ا 0 بي 0 ديجا مقيوسين. دونك غادي نشوف لا سيميلاسيون نتاعي. تري بيان. دونك غادي نحاول ما امكن باش غادي نلعب على لا فيتاس باش نشوف لا فيتاس دو رونتري اي لا سورتي. نعيط الكلابي اونتي روتور. تري بيان. نديرو غير في لا سورتي. ممكن نديرو هاديك كونترول سي كونترول في بور كوبي كولي نفس الكومبوزون. غادي نحاول ان شاء الله باذن الله نديرو حتى كلابي اونتي روتور حتى في لا غونطري ديالهم باش يبان لينا لا سيكونس نتاعنا. تري بيان. دونك هذا هو نفسو غادي نعاودو. تري بيان. دونك كلابي اونتي روتور غادي نحاول نقص منهم. نحاول كامل نقص منهم باش يبان لي لا سيكونس نتاعنا. تري بيان. دونك غادي ندوزو لا سيميلاسيون. بكنا على البوطون بوسون مارش. تقاس ليا ا 1. نعاود. فاش تقاس ليا ا 1 شنو عطاني ا 1 عطاني لاكسيون لمن حتى البي بلس. البي بلس عاوتاني نقاس ليا البي 1. البي 1 فاش يتقاس ليا شنو غادي يعطيني لا غونطري. ها هو تقاس ليا عطاني لا غونطري لمن الا 0 الا موان. ومن بعد فاش غادي يرجع ليا الا 0 شنو غادي يعطيني لا غونطري ديال من. دونك نعاود ا بلس بي بلس ا موان بي موان. دونك غادي نحاول نحيد هذا الرسور هذا باش نشوف لا سيكونس تاعي كتعاود. دونك بحال تقول مانيال. تري بيان. ا بلس بي بلس ا موان بي موان ا بلس بي بلس ا موان بي موان. دونك هو هذا لا سيكونس نتاعي درتو اوتوماتيك حيت رابيل بار رسور. وصلنا للفينال ديال هذا الفيديو هذا. كنتمنى نكون توفقت في الشرح ديال هذا الفيديو هذا. ما تنساوش تشتركوا في القناه باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات. ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.